سبحان الله. الحمد لله الذي شرفنا على سائر الأمم برسالة من خصه من بين الأنام بجوامع الكلم وجواهر الحكم صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. ما نطق اللسان بمدحه ونسخ القلم بعد الحمد والصلاة. قال الله تبارك وتعالى في القرآن العظيم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات ثم الذين كفروا بربهم هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون. وهو الله في السماوات وفي الأرض يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون. وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين. سبحان الله سبحان الله ما شاء الله. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. فلا أقسم بما تبصرون. سبحان الله ما شاء الله. فلا أقسم بما تبصرون وما لا تبصرون.
সুবহানাল্লাহ সুবহানাল্লাহ মাশাআল্লাহ আল্লাহুম্মা সাল্লি وما هو بقول شاعر قليلا ما تؤمنون ولا بقول كاهن قليلا ما تذكرون وما هو بقول شاعر قليلا ما تؤمنون ولا بقول كاهن قليلا ما تذكرون تنزيل من رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين সুবহানাল্লাহ সুবহানাল্লাহ মাশাআল্লাহ আহসানতা ইয়া শাইখ والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم সুবহানাল্লাহ মাশাআল্লাহ ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون সুবহানাল্লাহ সুবহানাল্লাহ إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين وقال النبي صلى الله عليه وسلم ولدت طيبا وطاهرا وموصولا ومخدوما أو كما قال عليه الصلاة والسلام وقال النبي صلى الله عليه وسلم فضلت على الأنبياء أو كما قال عليه الصلاة والسلام وقال النبي صلى الله عليه وسلم يقال لصاحب القرآن اقرأ وارتق ورتل كما كنت ترتل في الدنيا فإن منزلك عند آخر آية تقرأها أو كما قال عليه الصلاة والسلام وقال النبي صلى الله عليه وسلم من قرأ سورة الفاتحة كل ليلة لم تصبه فاقة أبدا أو كما قال عليه الصلاة والسلام اللهم صل على اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم
إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وصلى الله على النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وأتباعه أجمعين इसी कुरान ने खालिद को सैफुल्लाह बनाया था इसी कुरान ने हबशी की अजमत को बढ़ाया था जिस